السلام عليكم ورحمة الله. طلبتنا الأعزاء، نرحب بكم بداية هذا الكورس الثاني وبهذا الشهر الفضيل، ونتمنى يا ربي يكون كورس توفيق ونجاح وتميز إن شاء الله للجميع. إن شاء الله راح نبدي ويا حضراتكم بهذا الكورس بمادة الأنتيبيوتيك. راح نتعرف على different classes من الأنتيبيوتيك، راح نقسمهم اعتمادا على الكيميكال ستراكشر لهم. طبعا انا بنهايه كل فقره راح افتح لكم بعض الاسئله والاجوبه، راح نبدي سيشن الاسئله، فيا ريت تكونوا مركزين معايا حتى نهايه الفقره من افتح او اسالكم عن سؤال. هنا طبعا المشاركات كلها راح يعني يكون عليها درجه، ومشاركتكم بالمحاضره، مشاركتكم بالاسئله والاجوبه، هذا كله يعتبر هنا لكم ضمن النشاط. First of all, we started with the antibacterial antibiotics. طبعا هذه الانتيبكتيريال antibiotics هو راح نعتمد على نفس الريفرنس اللي اعتمدنا عليه في الكورس الاول، اللي هو كتاب الويلسون اند جيزوالد Textbook of Organic Medicinal and Pharmaceutical Chemistry. هذا هو الكتاب اللي امام حضراتكم، موجودة منه النسخة الإلكترونية والنسخة الورقية أيضا أعتقد مستنيها حضراتكم من المجانية. وبالنسبة إن شاء الله هنا محاضراتنا تكون كافية، أنا أنزل المحاضرة قبل يوم إن شاء الله بالموديل تقدرون تسحبوها، والباوربوينت تقدرون تسجلوه أيضا أثناء المحاضرة. What do we mean by antibiotics? The antibiotics literally mean against life. يعني حرفيا هنا من أريد أعرف كلمة الانتيبيوتيك معناها against life، يعني فد مادة أو فد مركب هذا يكون ضد الحياة. من أقول against life أو ضد الحياة، مادة مضادة، يعني مضادة لحياة فد شغلة معينة أو فد جسم معين أو فد كائن معين. So as the biological concept of the survival or fitness in which one organism destroys another to preserve its life. من التعريف واضح انه هذه المادة اللي هي عندها قابلية انه تكون مضادة لحياة مادة ثانية، لها قابلية انه تحطم another organism. يعني هنا ممكن انه تأثر على another species or another organism، وبالتالي من هذا الاكشن مالته استمدينا الاسم اللي هو الاجينست لايف. بالنسبه لهذه الانتيبيوتيك قديما كانوا يعرفوها على انه هي الماده اللي تنتجها مايكرو اورجانيزم. So these antibiotics substances are produced by microorganisms and has the capacity to inhibit the growth or even destroy of the growth of another microorganism. إذا في الحالة هذه مادة الأنتيبيوتيك هي تصنع بواسطة مايكرو أورجانيزم معين، ولها قابلية إنه تحطم أو توقف الحياة بالنسبة إلى مايكرو أورجانيزم ثانية. يعني تصنع من مايكرو أورجانيزم معينة وتحطم مايكرو أورجانيزم ثاني، يعني species ضد species. إذا أول شيء تخلي بالنا إنه هي مادة naturally synthesized، هي مادة تصنع طبيعيا. later proposal بعد هذا التعريف expanded، يعني اتوسع شوية هذا التعريف، بحيث ضافوا عليه انه هاي المادة اللي يصنعها هذا المايكرو اورجانيزم او اللي تنتج من المايكرو اورجانيزم has the ability to inhibit the growth of one or more species. يعني مو شرط انه تاثر على سبيشيز واحده او على نوع واحد من المايكرو اورجانيزم وتسوي له inhibition بالجروث. must be at low concentration. يعني اذا هي نخلي بالنا انه الانتيبيوتيك هي ماده طبيعيه او تصنع من مصادر طبيعيه اللي هي مايكرو اورجانيزم، بنفس الوقت عندها قابليه انه inhibit the growth of another types of microorganisms. هذه المادة المفروض تشتغل أو تقوم هذا الأكشن at low concentration. أكيد لأنه هي بما أنه هي against life، إذا بهالحالة المفروض أنه تشتغل بلو concentration.
لانه يعني من راح نستخدمها كمضاد حيوي، يعني مثلا بجسم الانسان حتى بتنطيني السايد افكت اللي هو الغير مطلوب، فبهالحاله المفروض نستخدمها بلو كونسنتريشن. وطبعا هذا يتبع الميكانيزم اوف اكشن of each class of antibiotics. بعضها تكون السيفتي لها عاليه بحيث اذا زيد الجرعه ما تظهر السايد افكت مباشره، وبعضها لا، تكون هنا الميكانيزم مالتها تختلف، فبالتالي الجرعه لهذا الانتيبيوتيك المفروض تتحدد بصوره مضبوطه. Substances is classified as antibiotics if the following conditions are met. هنا راح ألخص تعريف الانتيبيوتيك أو الشروط حتى أقول هذه المادة هي عبارة عن انتيبيوتيك إذا توفرت بها هذه الأربع شروط. أول شيء it is a product of metabolism. إذا من هذا نقصد إنه هي عبارة عن natural compound. هي natural compound قلناها إحنا produced by microorganism. إذا هي تصنع من مصادر طبيعية، تصنع من microorganism. النقطة الثانية it is synthetic product. It is synthetic product produced as structural analog. شوي انتبهي على هذه الفقرة. produced as structural analog of naturally occurring antibiotics. يعني هل كل الانتيبيوتيك اللي موجودة عندنا حاليا واللي بنستعملها هي كلها عبارة عن natural source أو محصلينها احنا من الناتشورال sources؟ أكيد لا. لكن الانتيبيوتيك او المركبات اللي موجوده حاليا واللي اقول عليها انتيبيوتيك must have structural similarities او تعتبر structural analog of naturally occurring ways. معنى هذا احنا من راح ندخل بتفاصيل الكلاسات للانتيبيوتيك، راح نشوف شلون الماده الطبيعيه وشنو فرقها عن الماده اللي احنا راح نصنعها بالمختبرات. يعني مثلا البنسلينات، البنسلين جي، البنسلين جي راح نشوف من نفس البنسلين جي راح احضر مواد مصنعه تكون شبيهه له بحيث احافظ على البيزك ستراكشر لهذا المركب هو نفس البيزك ستراكشر. لذلك الماده اللي تكون مصنعه او الانتيبيوتيك من يكون مصنع لازم هنا تكون الستراكشر إلها مشابه تماما او مطابق الى الناتشورالي occurring ones. الشرط الثالث it is antagonize the growth or survival of one or more species of microorganisms. يعني احنا قلنا هي مصنعة من مصادر طبيعية اللي هو ان يكون microorganism، وبنفس الوقت تحطم الجروث destroy the growth or inhibit the growth or kill. يعني ممكن انه توقف الجروث، هاي هنا اكيد دارسيها بالفارما، قسم يكون ستاتيك وقسم يكون سايدل. فهنا ممكن انه inhibit the growth or completely destroy the microorganism. اذا هي تصنعها microorganism معينه وتكون مضاده للجروث او مضاده لللايف of another species of microorganisms. النقطه الرابعه المهمه اللي قلنا التعريف القديم ما كان يستوي هذه النقطه. after the expansion of definition ضافوا عليه فقرت انه must be effective at low concentration. يعني لازم تكون هنا تأثيرها بتركيز قليل جدا، يعني ما نستخدم تركيز عالي بحيث تظهر عندنا السايد افكت. هنا قبل ان ندخل بتفاصيل الستراكشرال اكتيفيتي ريليشن شيب وقبل ان ندخل بتفاصيل الكيميكال كلاسز للانتيبيوتيك ناخذ هيستوري بسيط عن الانتيبيوتكس وشنو هي انواع الانتيبيوتكس اللي اكتشفوها قديما. اول شيء هو طبعا البنسلينات. البنسلينات firstly discovered accidentally، طبعا هنا اكتشفوه بالصدفه. من اللي اكتشفه بالصدفه؟ اللي هو الكسندر فليمنج بعام 1929. بعد اكتشاف هذا البنسلين ما استخدمه مباشره، يعني هو شاف انه هذه الماده اللي هي تنتج من البنسلين والجينوم هذا يعني اكتشف انه عندها قابليه انه تنطينا inhibit or destroying the growth of another types of microorganisms. بعدها اللي وثق عمل البنسلين واللي اثبته واللي ادخله بالبراكتيكال ميديكال يوز هو
فلوري تشين، هذا التيم الثاني اللي اجى بعد تقريبا 9 سنوات بعد 1938، هم اللي دخلوا البنسلين as a therapy for the medicinal use. بعد البنسلينات طبعا هنا قاموا يكتشفون سبيشيزات اخرى من الانتيبيوتكس تنتج من another types of microorganisms، مثلا على سبيل المثال الاكتينومايسيتايز اللي اكتشفوها او اللي استخلصوها من الستريبتو، او من امثلتها هي الستريبتومايسين اللي استخلصوها من الستريبتومايسوس اجريسيوس. وراح ناخذ امثله عديده من الانتيبيوتكس اللي استخلصوها من الستريبتومايسوس اجريسيوس. طبعا هذا ما بالبدايه اكتشفوا انه الستريبتومايسين له قابليه او عنده فعاليه against المايكوبكتيريوم tuberculosis اللي هي نوع من انواع الجرام نيجاتيف بكتيريا. بعد هذا النوع تطور العمل واكتشفوا another species or another derivatives من الستريبتومايسين اللي تنتج لها الستريبتومايسوس اجريسيوس سبيشيز. احنا هسه راح نجيب الكيميكال كلاسيفيكيشن اوف انتيبيوتكس. طلاب داخلين انتو الكلاسيفيكيشن اوف انتيبيوتكس، يعني هنا هذه المركبات المضادات الحياتيه دارسيها اكيد بالفارما بتفاصيلها. كنتوا تقسمون الانتيبيوتكس according to their mechanism of action، يعني مثلا اعتمادا على ميكانيكيتها شلون تشتغل ممكن اقسم الانتيبيوتكس الى الى cell wall inhibitors، الى cell membrane inhibitors، الى DNA inhibitors. ممكن يعني اللي تشتغل على الرايبوسوم inhibitors او البروتين inhibitors antibiotics وهكذا. عندي كلاسيفيكيشن ثاني اللي هو مثلا اقسمها اعتمادا على الاكتيفيتي اللي هي اما تكون سايكل او ستاتيك، يعني ممكن اللي هي الستاتيك اللي هي فقط انهبيتيف للغرف، وممكن تكون سايكل اللي هي تقتل نهائيا، تقتل المايكرو اورجانيزم. وايضا ممكن يكون لها تقسيمات ثانيه اللي هي according to their spectrum، ممكن يكون wide spectrum، ممكن يكون narrow spectrum. هذه التقسيمات هسه احنا يعني نخليها على صفحه. زين، راح نبدي بتقسيماتنا احنا according to our subject اللي هو اعتمادا على الفارماسيوتيكال كيمستري. يعني هالمره احنا راح ناخذ الانتيبيوتيك راح ندرسها من الناحيه الكيميائيه، يعني راح اعرف مثلا هذا الانتيبيوتيك هذا ليش اقدر اقدمه اورالي وما اقدر انطيه اي في، او بالعكس ليش ننطيه باي بارنترال روت اللي هو اي في او اي ام وما اقدر انطيه باي اورال روت. ليش هذا الانتيبيوتيك مثلا effective against gram negative bacteria and not effective against gram positive bacteria. وهنا راح نتعرف عليها بالضبط من خلال الستراكشر لهذه المركبات. يعني من تشوف انت كفارماسيست، من تشوف الستراكشر او من تشوف المركب التركيب الكيميائي لهذا المركب مباشره تعرف هذا المركب هو يأثر، هل يأثر يقتل الجرام نيجاتيف او يقتل الجرام بوزيتيف بكتيريا، هل هو يعتبر وايد سبيكترم او نارو سبيكترم. وهاي شوي شوي ان شاء الله تتعودون عليها. So we have the chemical classification of antibiotics. يعني هنا راح اقسمها تقسيم كيميائي according to what? According to their chemical structure. يعني اعتمادا على تركيب الكيميائي الاساسي راح اقسمها into different classes. اول كلاس طبعا هذه الكلاسات هي اللي راح نتعرف عليها بهذا الكورس وراح ندرسها بتفاصيلها. اول كلاس هو البيتا لاكتم، ان شاء الله اليوم حنبدي بيه. البيتا لاكتم ليش سميتها بيتا لاكتم او مو هي الانتيبيوتيك اللي راح اخليها ضمن هذا السبجكت. These antibiotics or these compounds consisting of 4-membered cyclic amide. انت راح ان شاء الله نشوفها بالستراكشر وراح تتعرفون عليها بالمضبوط. كل مركب يحتوي على هذه الحلقة الرباعية. الحلقة الرباعية اللي هي عبارة عن أمايد حلقي. زين، هذه راح أسميها بيتا لاكتم. طبعا من أنواعها هو البنسلين، السيفالوسبورين، البونوفاكتوم وغيرها من الانتيبيوتكس. الكلاس الثاني اللي راح ندرسه أيضا بالتفصيل هو الماكروليد. الماكروليد من اللي هي جماعة الإريثرومايسين، الكلاريثرومايسين والأزيثرومايسين. هذه الماكروليد ليش لأن هاي المركبات كلها خليتها ضمن كلاس واحد اللي هو الماكروليد؟ لأنه consisting of large lactone rings. يعني هنا راح تتكون هذه كلها يكون لها ستراكشر مشترك اللي هي حلقة كبيرة
اسميها حلقة اللاكتون اللي هو تحتوي على الكربونيل جروب، وتكون هاي الحلقات جدا كبيرة توصل إلى حوالي 9 ذرات كربون، أو ممكن توصل إلى 10 أو 11 ذرات كربون. فهذا هو الاستراكشر المشترك بين الاريثرومايسين والكلاريثرومايسين والازيثرومايسين. بالنسبة للكلاس الآخر اللي راح ندرسه بالتفصيل أيضا هو التتراسايكلين. التتراسايكلين هذه الفاميلي الكومباوندز هنا من اسمها تتراسايكلين، إذا هي بها 4 حلقات. هذه 4 حلقات راح تكون مدموجة مع بعضها البعض وتختلف بالسبستيتيوشنز، يعني باختلاف السبستيتيوشنز راح تنطيني different types of compounds. ممكن أقول عليها تتراسايكلين، دوكسيسايكلين، مينوسايكلين، أوكسي تتراسايكلين وإلى آخره. الكلاس الآخر هو الأمينوغلايكوسايد، من اسمها أمينوغلايكوسايد يعني شجر يحتوي على الأمينو جروبس، وهذه ضمن هذه العائلة هي الجنتامايسين والستريبتومايسين. طبعا من الكلاسات اللي هسه عددناها هاي كلها هي ناتشورالي اكرينج كومباوندز، يعني اساسها بالاصل هي مركبات طبيعيه استخلصناها من انواع معينه من البكتيريا. نسوي كل كلاس راح ناخذ اسم البكتيريا اللي صنعت لي هذا النوع من الانتيبيوتيك. بعدين سمينا منها ستراكشرال انالوج او سينثيسايد ستراكشرال انالوج، يعني اخذ هذا المركب الطبيعي. هذا المركب الطبيعي ممكن يكون كانتيبيوتيك، يعني التاثير مالته ضد المايكرو اورجانيزم ممكن يكون قليل او مو ايديال، فحتى احنا نحسن صفاته نصنع مثيل له او ناخذه هو نفس المركب ونسوي له موديفيكيشن in order to optimize the pharmacokinetic and pharmacodynamic properties of these compounds. يعني هنا حتى احسن صفاته من ناحيه الفارماكودايناميك، يعني من حيث الميكانيزم اوف اكشن، من حيث شعور هذا المركب على الجسم، وكذلك حتى احسن الابزوربشن، حتى احسن الميتابوليزم له. يعني مثلا على سبيل المثال ازيد الديوريشن لهذا المركب، زين اتحكم بالبولاريتي بالنسبه الى اللي هاي كلها ضمن الفارماكوكاينيتيك بالنسبه للمركب. فحتى احسن من صفاته اخذ المركب الطبيعي واغير مثلا بالفانكشنال جروبس اللي موجوده لي، احدث فانكشنال جروب او اضيف فانكشنال جروب جديده، فهذا راح يصير هنا سينثيتيك كومباوند. اذا اخذ نفس المركب الطبيعي واسوي له موديفيكيشن راح يصير سينثيتيك كومباوند. لكن اذا اصنع مركب جديد يكون مشابه للمركب الطبيعي اللي موجود، هنا هذا راح يكون اسميه السينثيسايد انالوج، synthesized analog of the natural antibiotic. Now we starting with the first class. إن شاء الله اليوم راح ناخذ أو راح ندرس الكلاس الأول اللي هو البيتا لاكتم انتيبيوتيك بالتفصيل. راح نعرف ليش سميناه بيتا لاكتم انتيبيوتيك، وكذلك راح نعرف أنواع البيتا لاكتم. طبعا هنا هذا البيتا لاكتم هو من أنواع البنسلين والكيفالوسبورين اللي هي أكثر الأنواع شائعة من الانتيبيوتيكس وأكثرها استخداما، اللي هي البنسلينات مثلا الأمبيسيلين، الأموكسيل. وراح نشوف شنو أصل هذه البنسلينات، من هو أول مركب من البنسلينات تم اكتشافه وبعدين طورنا عليه، يعني صنعنا منه مركبات ثانية أو صنعنا إلى مركبات شبيهة in order to optimize its properties. أول شيء هذا البيتا لاكتم انتيبيوتيك مثل ما قلنا احنا بندرس من الناحية الكيميائية، يعني أريد أعرف ليش اسمها بيتا لاكتم انتيبيوتيك، لأنه على الفور ممبر سايكليك أمايد. هذه هي الحلقة اللي أمامكم، هذه هي الأمايد السايكليك أمايد، هذه هي حلقة اللاكتم، أسميها لاكتم رينج. ليش لاكتم رينج؟ لأن اللاكتم هو معناه الأمايد الحلقي. الأمايد هي شنو؟ هي مجموعة الأمايد دارسيها بالكيمياء العضوية. بالنسبة للأمايد إذا أريد أتذكر الستركشر لهذا الأمايد، هذه هي مجموعة الأمايد. هاي أمامكم هاي مجموعة الأمايد، هذا راح أسميه أمايد جروب. أوكي؟ الأمايد لما يكون داخل حلقة، يعني الأمايد الحلقي راح أسميه لاكتم. الأمايد الحلقي راح أسميه لاكتم اللي هو هذه الجروب. هذه الجروب اللي هي موجودة عندي بالمركب
هذه هي اللاكتم. زين تعرف ليش سميتها اللاكتم انتي بايوتيك؟ ليش بيتا لاكتم؟ ليش مثلا مو الفا لاكتم؟ ليش مو جاما لاكتم؟ هنا طبعا شلون احنا نبدي نسميها هاي يعني البرنسبل اوف اورجانيك كيمستري، شلون نبدي نسمي المركب احنا؟ نبدي من الكربون القريب من الفانكشنال جروب، تسميه الفانكشنال جروب الادنى هي الامايد، هاي اللي حوضتها باللون الاصفر. هذه هي مجموعه الامايد، الكربون اللي تجي وراها مباشره هي هذه الكربون. هذه الكربون، يعني انا ابدي بعد الكربون الجروب ايش كيف ذرة كربون عندي؟ عندي الذرة الأولى اللي هي هذه راح أسميها هاي الألفا، أمثلها برمز الألفا. ذرة الكربون الثانية اللي هي هذه هي البيتا كربون، هاي هي البيتا كربون. بهالحالة ايش كيف ذرة كربون أنا مشلبة عندي هي الأمايد جروب اللي هو السايكليك أمايد اللي هو اللاكتم، سميته لاكتم لأنه صار أمايد حلقي، صار عندي اثنين اللي هي فقط الألفا والبيتا. Therefore, it is called beta-lactam antibiotic. يعني هنا لأنه تحتوي على الأمايد الحلقي الرباعي. الأمايد الحلقي الرباعي، يعني هذه الحلقة هسه إذا سويتها اكسبانشن، إذا حولتها إلى حلقة خماسية تبقى بها هذه الفانكشنال جروب، يعني تبقى بها مجموعة السايكليك أمايد، زين؟ لكن الحلقة مو رباعية تصير خماسية، معناها شنو؟ كم ذرة كربون صار عندنا وهي الأمايد جروب؟ صار عندي ألفا وبيتا وجاما. المرة ما راح أسميه بيتا لاكتم، لا راح اسميها جاما لاكتم. واذا قللت يعني بقت عندي فقط مثلا ذره واحده اللي هي CH2 هنا، هذه البيتا الغيها راح يصير الفا لاكتم. البيتا لاكتم هي النوع الوحيد اللي موجود بالانتي بايوتيك، هي اللي بتنطينا انتي بكتيريال اكتيفيتي. معنى هذا انه الفارماكوفور الاساسي، انه هاي اريد تخليها ببالكم، هذه معلومه مهمه. الفارماكوفور الاساسي احنا معروفين الفارماكوفور هو الجزء المسؤول عن الفارماكولوجيكال اكتيفيتي بالنسبه للمركب. الفارماكوفور اللي موجوده انتي بكتيريال بالبيتا لاكتم انتي بكتيريال انتي بايوتيك هي البيتا لاكتم رينج، هذه الحلقه الصغيره. هسه راح نشوف احنا ستراكشرات بالنسبه لهذه المجموعه اللي هي مجموعه البيتا لاكتم انتي بايوتيك، ستراكشرات راح تكبر، راح تصير ستراكشر مركب كبير. زين، لكن هذه الحلقة الصغيرة اللي موجودة بالمركب هي الفارماكوفور، هي المسؤولة عن الانتي بكتيريال اكتيفيتي. لذلك راح نشوف من يصير ديستروينج بهذه الحلقة هنا المركب راح يفقد الانتي بكتيريال اكتيفيتي بالنسبة له. طبعا مو فقط هذه الحلقة، ايضا راح نتعرف على another functional group موجودة بوقتها بحين راح نحكي عنها، ايضا تكون مسؤولة او مهمة للانتي بكتيريال اكشن. لكن هسه أول جزء من أريد أوصل هو البيتا لاكتم رينج. قبل ما ندخل بالستراكشر اكتيفيتي ريليشن شيب مراجعة سريعة للميكانيزم اوف اكشن، واكيد حضراتكم عندكم علم بالميكانيزم اوف اكشن اوف بيتا لاكتم انتي بايوتيك. هي طبعا سايدل ان اتس اكشن، يعني directly kill the microorganism. وهنا قبل ان نتعرف انه هي الميكانيزم اوف اكشن هي سيل وول انهبيتورز، يعني تحطم لي سيل وول بالنسبه للخليه البكتيريه. بيها صفتين مهمه جدا. الصفه الاولى هي رابط بكتيريال سايكل اكشن against bacterial or against bacterial infection in growth phase، يعني هنا تاثيرها مثل ما قلنا تاثير قاتل وليس تأثير يأثر فقط على الجروث، يعني مو ستاتيك، وإنما سايكل بكل أنواعها. كل أنواع البيتا لاكتم هي تكون سايكل، البنسلينات كلها، السيفالوسبورينات، المونوباكتم هي اللي تتكون من البيتا لاكتم رينج فقط بدون هيترو سايكل. Very low frequency of toxic and other adverse reaction in the host. هذا شنو معناه؟ إنه هنا سايد إفكت أقل ما يكون. السايد إفكت مال البنسلينات والسيفالوسبورينات